هل تدرون كم بين السماء والسماء؟ جلس النبي صلى الله عليه وسلم مع أصحابه يوما، فمرت بهم سحابة. قال: ما تسمون هذا؟ قالوا: السحاب. قال: والمزن؟ قالوا: والمزن. قال: والغمام؟ قالوا: والغمام. قال: أتدرون كم بين السماء والأرض؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: بينهما مسيرة 500 عام. يعني لو ركب راكب أو سار يمشي بين السماء والأرض لظل 500 عام وهو يمشي، ما استطاع أن يصل إلى السماء. ثم قال عليه الصلاة والسلام: أتدرون كم بين السماء الأولى والتي فوقها؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: بينهما مسيرة 500 عام. أتدرون كم بين السماء الثانية والتي فوقها؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: 500 عام. أتدرون كم بين الثالثة والرابعة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: 500 عام. وبين الثالثة والرابعة كذلك، وبين الرابعة والخامسة كذلك، وبين الخامسة والسادسة كذلك، وبين السادسة والسابعة كذلك، كل سماء بينها وبين السماء التي تليها 500 عام. قال: وفوق السماء السابعة بحر بين أسفله وأعلاه مسيرة 500 عام. وفوق ذلك العرش، وفوق العرش رب العالمين، وسمك كل سماء 500 عام.